وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. ما شاء الله. قل إن يسمع صدقنا وكمل. إن ربي لغفور رحيم. أنا صدق كوثر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن الرحيم ارحمنا يا رب إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله